بغيت نهضر على عادل عمروش، المدرب تاع منتخب تنزانيا. عادل عمروش، ها واش ربحت؟ ما ربحت والو. اليوم حرجوك في الندوة الصحفيه، ردوك صفر احمر، كاع les couleurs تخلطوا في وجهك، وليت محرج. زيد الاتحاد التنزاني اللي راه مخدمك اصدر بيان، قال لك حنايا التصريحات نتاعو بريئون منها. يعني هذه يعني عباك تعني تكمل Coupe d'Afrique هذه معاهم، يفسخوا العقد معاك وما تزيدش تدرب معاه عندهم مدى الحياه. وما نشكش باللي كاين منتخب افريقي يزيد يعيط لك. علاش جبتها لعمرك هضره زايده؟ روح خدم في الميدان. دوك علاش لي حبيبي نروحوا ولا ما باش يهضر على القجع؟ حبيتوا تردوه لنا طرزو، حبيتوا تردوه لنا باش غول. ما كان والو، القجع ما عنده لا نفوذ لا والو. السيد خدام يخدم بلادو، النتائج تاع المنتخب بلادو، وصل لل demi-finale Coupe d'Afrique سي محمد، demi-finale Coupe du monde سي محمد. bien sûr يقيموه في افريقيا. وبصح باش تقول لي عنده نفوذ يغير نتيجة تاع مباراة ولا يغير توقيت تاع مباراة، ما شكيتش هذه. خاطر كان جات عنده نفوذ يغير نتيجة تاع مباراه، كانت الاهلي ما تجيش لكازابلانكا تدي la Coupe d'Afrique وتروح تديها للوداد وتروح. فهمت السي عمروش؟ ما تحبوش، ما تخليوناش نحسوا غير اللي حبيبيين نروحوا. زعما يحب يدراكي النظام الجزائري باش يعطي له كاش منصب، ولا يقطع في المغرب باش يعطيو له منصب. يحب يبين روحه للنظام باللي انا راني هنايا نسب المغرب عادي. خلونا من العقلية تاع دراري صغار يا وانتم قايات النهار كيف كيف راكم من الكاف والقجاع، الكاف والقجاع والفساد. انتم هذيك القناة بيت الماء هذيك اللي راكم قاعدين فيها، المدير نتاعه فاسد راه في الحبس. كي تهضر لي على القجاع وتقول لي فاسد؟ انتم المدير تاع القناة نتاعكم راه في الحبس على الفساد، جاي يخلي الناس المدير نتاعكم السراق الفاسد اللي راه مضروب ب 20 سنة حبس، جاي تهضر لي على القجع اللي بعيد عليك. خدموا خدموا. كان عندنا راجل خدام حاربته حتى نحيتوه الحجر وراوه، ودوك قاعدين تباكاو علينا كي العاهرات. الله لا يرفد عليكم، الله لا يرفد. القجع راجل اللي يحب بلاده ويخدم بلاده ونستعرف به. ما انتم تكرهوا بلادكم، انتم تحبوا شواكركم، انتم تحبوا ترفدوا القبة لشواكركم. اما لا دروك مدرب فاشل تظلوا نهار ترفدوا له في القبه. البارح تبهديله يا دين الرب مع انغولا، ما كانش راجل فيكم خرج قال هذا المدرب لازم يروح. كاع قاعدين ترفدوا له في القبة وتعايبوا في المغاربه. راه قاودوا غاديك، راه شوية اللي يطيح لكم من السرة لتحت راه.